هنعمل النهارده الكحك والبسكويت وبنخلص من ذنبكم عشان ما حدش يعاتبني. طيب مقادير الكحك العيد، عندي دقيق وسمنه، ريحه الكحك، وعندي سمسم، خميره، لبن دافي، رشه ملح صغيره، دي العجينه. بعد كده عندي 2 معلقه سمنه، عندي 2 معلقه كبيره سمسم، كوب من العسل الابيض، ودقيق. ده للعجميه بتاعتها، ده للعجميه بتاعتها. ممكن عندي التمر، عندي بلح اعمل عجوه، عندي ملبن اعمل ملبن، مكسرات اللي انتوا عايزين تحشوه احشوه. هنعمل اول حاجه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم دلوقتي، وسنه سعيده عليكم كلكم ان شاء الله يا رب يا رب. تكون سنه حلوه وجميله على مصر كلها وعلى امه النبي اجمعين كده. هنا شويه سكر، مش كتير، لان السكر ده بيخليه يحمر، بيخليه يحمر. انا مش عايزه يبقى احمر، عايزه يبقى ابيض شكله حلو. وادي الملح، لازم اي حاجه فيها ملح. بيقول لك ليه؟ قال له عشان يبقى عيشه ملح. هو ده سميد؟ امال مش مكتوب عندي في الورقه سميد ليه؟ وانت بتغشيني ولا ايه؟ وانا مش عارف اقرا يعني. انت يا ست هي حاطه لي سميد هنا ومش مكتوب في الورقه سميد ليه؟ سمولينا. ماشي، طلعها بره. شاطر يا اختي. طيب حاضر. ريحه الكحك اهي. سمسم. ونصلي على الحبيب. نصلي على الحبيب. كده شويه لبن. وادي السمنه بتاعتي. سمنه بلدي مش زبده. سمنه مش زبده. زبده فيها ميه او فيها لبن، هتخلي الكحك يبقى ناشف معاكي شويه. اهم حاجه المناقيش بتاع زمان دي كنا بترص على الطبليه. المخرج بيقول لي ياي، انتوا كان عندكم في البيت طبليه؟ يا اخويا امال ايه؟ ما ازيكم قاعدين عندكم شفره؟ طيب كده هنا بنقسطه كله مقاس واحد، وبعدين نبدا نبصمه. اهو. عايزه كله مقاس واحد. بص بقى يا سيدي، بعد ما عملنا كده اهو، عند البصمه بتاعتي كده اهو، كده اهو، thank you.